اسألوا التاريخ عنا واسألوا المستقبل. منذ بدء الحلم كنا في المعالي أولا. وحد الباني قلوبا قبل توحيد الفلا، وابتنى بالعلم شعبا همه نيل العلا. الشباب بلا شك هم أهم روافد هذه الرؤية وتحقيقها. موطني نبع التفاني والأمان الزاهرة، موطني بالفكر يسمو والأيادي الماهرة، موطني بالعلم يزهو بالعقول الباهرة. كل إنجاز سيبقى مشرقاً في الذاكرة.